اهلين غالياتي، صحة عيدكم، ان شاء الله كل عام وانتم بالف خير يا رب العالمين. ان شاء الله كامل العائلة وكامل الاحباب تعيدوا وتزيدوا، وان شاء الله ديما مجمولين وديما متهنيين يا رب العالمين اجمعين يا رب. اليوم جيتكم درت لكم شوية هكا اجواء تاع العيد، ثاني عيد وثالث عيد. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع نهار اليوم، واللي مازالت ما دارتش abonner دير لي abonner فضلا وليس امرا. الطابله هذه اللي تشوفوا فيها حطيتها نهار الاول تاع العيد، يعني درت معاكم بسبوسه يا اخي، وحطيت شوية مقروض وقريوش. هذا مكان، يعني درتها simple وحطيت ال jus. وهنا نهار الاول تاع العيد العشية بعد ما شوينا الكبده وكلينا ذبحنا ولمينا. هنا دواره درتها عصبان كما تشوفوا هنا، الكرشه راني خيطتها درتها هكا des pochettes هكا، وراح نحشيهم كما تشوفوا هنا la photo، يعني الفيديو راهو راح لي. درت عصبانات، خرجوا لي 5 عصبانات وحطيتهم في les sachets وحطيتهم في ال congélateur. وهنا نهار الثاني تاع العيد درنا مشوات، درنا مطارق تاع شوا وشوينا شوية تاع les côtes مع دار شيبي. هنا راني مع طفلتي قاعدة تقص معايا وتعمر في المطارق. وقصينا ثاني الكلاوي كيف كيف شويناهم، قصيتهم على زوز، وهنا طفلتي دير فيهم في المطارق هذو تاع الشوا، ودرت معاهم الشحمه تاع الكلية وراح نشويهم فوق الجمر. وشوينا ايضا المناطه هذه، البنات نتوما كيفاه تسموها؟ انا نسمي فيها المناطه، كل واحد كيفاه يسماها. هذه نهار العيد الاول بعد ما غسلتها ملحتها وقلبتها وخليتها تشيح، واليوم نهار الثاني راح نشوها فوق الجمر. والبوزلوف شوطته وغسلته مليح ومن بعد نقصه ونخبيه حتى نطيبوه. وهنا العشية بعد ما تغدينا ولمينا الدنيا درنا قاعدة مع بعضنا، طيبنا التاي ودرنا مسكوتشو، وقعدت شوية ناكل البسبوسة، قعدت 4 حبات هذوكا، جات بنينة تسخف البنات البسبوسة. الوصفة تاع البسبوسة البنات اللي درتها لكم في الفيديو اللي فات تاع نهار عرفة. وفي العشاء قليت les côtes بركة، ودرت قليت شوية فريت، ودرت سلطة و dessert، والحمد لله انا متربي. هنا ندير في السلطة زينتها بالكرم وال betterave والزيتون وخيار و cornichon و maïs. ال betterave البنات هذاك اللي طيبته معاكم نهار عرفه، حطيته في porte-manger، جاتني ساهله الحق، ونحب نخدم نجبد direct نحط في الصحن هكا حوايج تسهلوا عليكم. وهنا راني قاعدة نوجد في la table، يعني نطيب في نفس الوقت نوجد في la table. شوفوا البنات ما يهمش يعني واش حطيتي ولا قيمة الماكلة اللي حطيتها، قد ما تهم قيمة اللمة وك الضحكه تاع العيلة ذيك والجملة. تنزل اصلا البركة وربي يبارك فاك اللمة هذيك. ان شاء الله ديما مجمولين وملمومين يا رب العالمين، وان شاء الله ديما متهنيين يا رب، وربي يلم شمل كل عائلة، وربي يتقبل منا، والعقوبة للعيد تاع العام الجاي ان شاء الله، قولوا امين البنات. وهنا كما تشوفوا هنا بات عندي طفلتي، donc كي نضت الصباح حبيت ندير فطور صحي باش نهبط الدهون هذوكا. هنا نضت درت اومليت ودرت عصير طبيعي غير بال banane والحليب فقط، وقصيت شوية خيار وطماطم وفرماج وحطيت شوية كاجو، وطيبت قهوة. ما درتش الحليب على خاطر الدنيا سخينه ما قدرناش نشربوا الحليب، donc درت غير بالقهوة فقط. وبعد ما فطرنا لمينا الدنيا ولميت الماعين هادوما رجعتهم بالبلاكار، وقعدنا نريقلو في رواحنا باش نروحو لدار عجوزتي. اليوم معروضين للغداء عند دار عجوزتي. هنا بعد ما رحنا لدار عجوزتي كانت جوية 10:30، بعثت لنا جارتها الكسكس بالبندراق. البنات جماعة تقرت راهم يعرفوا البندراق، يعني الكسكس هذا يطيبوا فيه ناس تقرت، تحية كبيرة ليهم. البندراق هذه عشبة تتباع كيما السلق، ومفيدة ياسر، قروا عليها في جوجل راهي مفيدة ياسر، خاصة الناس اللي عندها السكر يطيبوها فيها صوص مع الخضرة، ومن بعد يرحوها ويطيبوها باللحم البنات، ومن بعد ينحوك اللحم هذاك ويرحوها مع الخضرة، تجي بنينه تسخف. الحق انا اول مرة نذوقها، كيما نحنا جماعة تبسه ما نديروهش البندراك هذا، نديرو كسكس باللحم والحمص وعادي في العريس، ولا نديروه بالخضره. وهنا هذا الغداء تاع جوزتي ربي يحفظها، درت كسكس باللحم والحمص، جا بنين يهبل. تعرف دير الكسكس يجي بنين يسخف. مع فلفل حار الله الله وسلطه. الحمد لله على نعمه ربي، دائما الحمد لله دائما وابدا البنات. وهنا العشية طيبت لينا التاي والقهوة وحطت لينا الجي، فوتنا عشوه تهبل. ان شاء الله ربي يدومها وربي يدوم لمه كل عيله يا رب. وان شاء الله العقوبة العام الجاي. وراح نوريكم هذا القطوط تاعهم، هذه القطة الكبيرة وهذيك ولدها. شوفوا يهبلوا البنات ما شاء الله، خاصة القطة الكبيرة. اذا البنات هذا هو فيديو تاعنا تاع نهار اليوم، نتمنى عجبكم الاجواء تاع العيد، وتمنى تخلوا لي تعليقاتكم، واللي ما زالت ما دارتش abonner دير لي abonner فضلا وليس امرا. ونقول لكم يعطيكم الصحة على التعليقات اللي فاتوا وشجعتوني ياسر، وان شاء الله نتلاقوا في فيديوهات اخرى.